الناس كتفطر وانا جيت نوجد في هادشي. المهم هادشي اللي عطاوني باش نشربو. وجدت هنايا هاد القرعة هادي، خاص نديرو هنايا، غنشرب هاد المفعول هذا وهذا. هادو بجوج خاصني نشربهم قبل 5 سوايع قبل من ما يديروا ليا ال test. ودابا غنشرب هذا. اهلا وسهلا يا جميلاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحه؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، اموركم كلها مزيانه ان شاء الله. المهم بديت معكم من هنايا الفيديو لا يوريكم الحالة اللي كنت فيها في ديك اللحظه. هنايا كنت في مشينا لل clinique فين غندير داك الفحص، جا معايا راجلي حيت مع البنج ممنوع نخرج من بوحدي، يعني خاص ضروري يكون معايا شي حد اللي يسني انه مخرجني من ديك البلاصه، حيت داروا ليا واحد المخدر صراحة عجبني. كنت بغيت نقول لهم واش يمكن تعطيوني نديه معايا للدار، عرفتو دكوا ليا ديك البره وثواني وانايا الناس، عرفتو واحد الناس شحال حلوه، حتى فيقاتني الفرميليه قالت لي صافي سالاو. عرفتو واحد الناس شحال حلوه، يعني انا واحد الانسانة صعيب الناس ديالي، ما كنقدرش الناس دغيا ايوا صافي. ولكن دوزت اكفاس 24 ساعة في حياتي. زعما من ناحية الفحص داكشي كان ساهل دغيا وما حسيت بتا شي حاجه، بحال ما دايرة والو، من غير داك المخدر اللي عطاوني، ولكن التوجاد اللي كيوجدوك وداك الشيء اللي عطاوني باش نشربو. Hey, mein Schatzi. Danke, mein Schatzi. Das ist aber Sonntag. Ja, aber heute ist ja ihr Geburtstag, oder? Ja, aber Sonntag. Ja, aber Nee, nicht Sonntag. Heute hat sie Geburtstag, da kriegt mein Schatzi heute Geschenke. Und nicht am Sonntag. Oh, schön. Wow. Ich krieg auch nicht von meinem Geburtstag, aber ich spiele. Das stimmt doch gar nicht. Ja. Ja. وهنايا كنت déjà ساليت داك الفحص، وصلني راجل للدار ومشى جاب ليا من الحضانة وجاب ليا الورد وجاب ليا ال cadeau، حيت هذا النهار كما قلت لكم كان عيد ميلادي. ايوا اليوم تفششت عليهم شويه، لا صراحة ماشي زعما كنت بصح عيانه، حيت المصران ديالي حسيت بهم بحال ما كاينينش في بلاصتهم، كلشي كيغرغر وكيغوت وكي قلت الراجل راه خاصني شي ميكانيك يردوا لي هادشي بلاصتو. وحده ليه وحده لهارون ديال باش يلعبوا بها، ديال بلاي ستيشن ونينتندو وداكشي كامل وملاهيين. ليا. ليا صافي ليا حتى ما جربت التلفازه كتهرس. شوفوا جوجي شنو كيدير. Was? Was mit deinem Fenchel? Das weg. Alles. Auch weg. كيعاوني في الكوزينه. Danke, mein Schatzi. Ja, bitte, mein Schatzi. So, dein Red den müssen wir auch noch waschen. Stimmt, was ist die auch sauber? Die muss hier rein. Das ist nicht die dreckigste. Die dreckigste ist irgendwo anders gewesen. وهاد النهار هذا حيت ما طيبتش اليوم الفطور، كما عارفين هاد النهار هذا درت فيه ال test وراجلي جاب الماكلة من برا، كانت déjà بردات، يلاه كنسخن فيها. هنايا الدجاج والفريت وهاد الشلاضه هادي، هذا هو الفطور ديالنا ديال هاد النهار. وراجلي وهارون وليا شراو شاورما وصافي داكشي اللي كاين. هانتوما شنو دار الراجل هنايا، كما قلت لكم قبيلة اليوم شرا هاد التلفازه هادي ديال هادي خاصة ديال اللعب، حيت التلفازه انا اللي كنتفرج فيها ما كيقدرش يدير فيها داكشي ديالو، داكشي علاش شرا هذا. قال لي زعما ملي غنلعب غير غنسالي غنحيدو، زعما ما غيبقاش تما. عندنا البيت لهيها غير خاوي، ولكن يعجبوها كامل كنجلسو هكا مجموعين كيلعب وانا كنتفرج في نفس الوقت كنهضروا، ولا كل واحد لاهي بشي حاجة. حتى انا صراحة ما بغيتش زعما يمشي يجلس بوحدو حيت غيكون بحال ما كاينش في الدار. واحد الشميشه يا سلام، ما كرهتش نمشي ندير شي دويره في ال parc، ولكن كون كان راجلي زعما في الدار. اما بوحدي صراحة كنقنط. ايوا صافي. المهم اليوم في الدار حتى ليا ما صيفطتهاش الحضانة اليوم، واصلا ما فياش زعما، واخا بغيت ندير شي حاجة، ولكن كما كتشوفوا ومع الصيام وداكشي،. شوفوا بقى فيا غير وليت صفرا، الفيتامينات والو كاع، داك التزنيقه داكشي، داك القليل ديال الدم اللي فيا. سالاو معايا مع داك ال sirop اللي عطاوني نشربو. اش غنقول لكم، عرفتوا داك ال sirop اللي كيعطيوكم ملي كتكوني حامله كدير داك ال test ديال السكر، ايوا شي حاجة بحال هكا، ولكن ماشي بديك الكميه، نص يترو في الليل ونص يترو في الصباح. ولكن واخا هكاك غنفرح براسي، واخا بلا كيكة بلا كي سميتو بلا ضياف، غندير داكشي نديكوري ديك التصاورات لراسي. كيعجبني. العام اللي فات ما جاش العيد ميلاد ديالي في رمضان، وجمعت العائلة ديال راجلي بحال ديما، زعما العيد ميلاد ديالي بحال اللي كنديروا ليهم كاملين. ولكن هذا العام هذا جيت بحال هكا. اول حاجة حيت داك هذا النهار ديال العيد ميلاد ديالي جاني فيه داك ال test، وثاني حاجة جا فيه رمضان، يعني ما نقدرش ندير شي حاجة. وانا جميلاتي الغد ليه عرفتوا عندنا واحد الجو هاد الايامات هادي، يا سلام، كيرد الروح، واحد الشميشه، واحد الطاقة ايجابية، كيفرح. كتقولي صافي راه الصيف، هاد الورد كنمشي للماريو كتبقى تجبد الحوايج ديال الصيف، كتفكر كنقول له دايرة كيف المانيا راه غدا غطيح الثلج عاوتاني، حيت هنايا راه حال واحوال. ايوا صافي مشيت دوشت عليا، لبست عليا، قلت نحيد عليا ديك الطاقة السلبية، ديك العيا اللي كان فيا. ولكن صراحة ماشي غير هكاك، زعما دازت عليا، داروا لي 24 ساعة بدون اكل، يعني بلا ماكله، خاصك تقدري تشربي غير اتاي ديال الاعشاب والماء، ممنوع القهوة، ممنوع حتى شي حاجة. وعطاوني ديك ال sirop، نص يترو كما قلت لكم في الليل ونص يترو في الصباح. داك النهار ديال الفحص ما صمتش، خاصني مازال نردو، حيت كان خاصني 5 سوايع قبل الفحص نشرب داك ال sirop. نط مع 5 ديال الصباح كنشرب فيه. هذاك ديال الليل قدرت انني نشربو، يعني تشربي داك النص يترو ديال ديك الخلطة اللي عطاوني، ومن بعد نص يترو ديال الماء بعد منه، يعني خاصك نص ساعة من بعد ما تشربي داك ال liquide خاص تشربي من موراه نص يترو ديال الماء. داك ديال الليل قدرت عليه، ولكن ديال الصباح رديت كل شيء وعيطت لهم، مشيت مخلوعه. المهم عيطت لهم قلت لهم اللي كاين، رديت ما قدرتش عليه، قالوا لي ماشي مشكل اجي نشوفوا، المهم شربتي داك ديال الليل اجي نحاولوا نشوفوا بعدا. ايوا الحمد لله كنت مخلوعه، قلت يا ربي لما صدقش لهم ال test هاد المرة يقول لي غنعاودوه، ولكن الحمد لله كلشي داز مزيان. ايوا صافي كما قلت لكم هنايا كنديكوري هنايا باش ندير photo shooting لراسي، حيت كل عام كندير هكا تصاورات كنخليهم للذكرى. كل عيد ميلادي، عيد ميلاد كيكون مرة في العام، ما نقدرش نخليه يدوز غير هكاك، كيعجبني ندير هكا تصاورات نفرح بهم براسي ونستوعب انني داخله العام جديد في حياتي، ونفكر شنو هما الانجازات اللي درت العام اللي فات، ونشكر الله انه عندي زعما الحمد لله بصحتي وبعائلتي وداخله العام جديد. ايوا صافي المهم داكشي علاش ديكوريت، واخا ما كان حتى شي حد داك النهار، راجلي كان خدام، وكما قلت لكم عائلة راجلي ما قدرتش نعرضهم دابا حيت رمضان، وان شاء الله حتى العيد وندير لهم هكا شي جميعه ونعرضهم كاملين، و الا بغاو زعما غندير لهم هكا غديوه ونجمعوا عليها كاملين ان شاء الله في العيد. اما دابا درت غير هادشي باش نفرح به براسي، وندير هكا التصويرات يبقاو ليا كذكرى، حيت باش نجمعهم في الالبوم ديال كل عام وكل عيد ميلاد كنديرو. وهكا الواحد راه كيكبر كيبقاو ليه غير دوك التصويرات للذكرى. التصويرات راه كنشاركهم معكم في الانستغرام، غتلقاوه في ال profil ديال القناة. فين نعلق هنا؟ واصلا déjà العام اللي فات درت الديكور درتو في هاد البلاصة هادي، العام اللي فات درت في الغوط، وهاد العام هذا قررت ندير بالاحمر يا لاله. وصافي بقات غير الكيكه ندير عليها الشميعات وداكشي. هارون بقات غير الكيكه ندير عليها الشميعات وداكشي. المهم راه كنشارك معكم في نفس الوقت كتاخذوا افكار، حيت حتى انا هادشي درتو زعما غير من راسي. شوفوا الوريدات اللي جاب ليا جاوشي كيحمقوا. ايوا صافي دابا غنمشي نوجد راسي ونوريكم اللبسه اللي غنلبس. نتوما ليا شنو لابسه، كنت كنقلب عليها واحد التاج عندي ولكن ما لقيتوش. هاد الكسيوه هادي لبساتها في عيد الميلاد ديالها اللي فات. دابا في عيد الميلاد الجاي ان شاء الله غادي نشري ليها كسيوه اخرى في لون اخر، ال princesse ديالي. كتبان بحال سميتها هذاك رابونسيل. كتحماق على الكتاوي. انتم يا جميلاتي كي جاتكم الطبيله. المهم شوفوا هاد الكيكه هادي درت عليها هاد البابيو هادي، شريتهم من Shein اولا من Temu، المهم بحال. هزيت هاد الكاميرا ديالي باش ندير بها هكا تصويره تذكاريه. هذه كندير بها ملي كيكون عند شي حد عيد ميلاد، كندير بها ليهم تصويره بها وكنخبيهم هكا للذكرى. ال cadeau اللي جاب ليا راجلي، دابا غنوريكم شنو جاب ليا. ولوريدات يا لالا، شوفوا هادي لصقت ليهم هادي هنايا وصافي. راه كما قلت لكم راه الكيكه غير للديكور هنايا، ما كاين لا قهوة لا والو. درت غير حيت في هاد لوريدات هادو، هادشي كلشي بالاحمر غيجي مع بعضياتو. وهالبالونات شي طاح شي بقى. المهم او صافي داكشي اللي كاين. وهانتوما التصويرات اللي كندير بديك الكاميرا، راه عندي مازال اكثر من هادو. شوفوا هادي كاملين مع ولادي. المهم كل مرة كيكون عندي شي حد عيد ميلاد ولا شي مناسبة كنديروا بها تصويره وكنخبيهم. عندي اكثر، عندي مازال منهم مخبيهم في هذا. نسيت هادي ما حطيتهاش هكا للديكور. الماكياج في الاحمر باش يجي داكشي زعما متناسق. المهم عجبتني الكسيوه، راه اليدين ديالها طوالين زعما بحال هكا، ولا هي كاين انا عجبوني بحال نديرهم بحال هكا، كنحس براسي بحال دوك الافلام التركية حريم السلطان. يلا نديروا الحفلة انا وليا وانتم. كنسوبوستن دابا غادي نعطي غادي نطفيو انا وليا الشمعة. غادي اللي ضروري تطفي الشمعة ديال اي واحد عنده عيد ميلاد. ودابا غادي نشارك معكم ال cadeau اللي جاب ليا جوشي. هانتوما اول حاجة جاب ليا الشكلاط ديالي اللي كناكل ديما. جاب لي هاد ال brief هذا فيه اتاي. المهم اتاي بالاعشاب، عارفين كيعجبوني الاعشاب داكشي علاش. جاب لي هاد الشكلاط هذا كاتبين فيه زعما كنبغيك بالالمانيه. وجاب لي هاد الساعة هادي ديال مايكل كورس، كانت عاجباني حيت هو ما كيشريش شي حاجة على زعما على كانتو، حيت انا واحد الانسانة ما كيعجبونيش المفاجات ملي كتكون الحاجة كتعلق ب style، يعني شي حاجة لبسها، شي حاجة ملابس او لا اكسسوار او لا مكياج، ما كيعجبنيش يشري ليا شي حد او لا بارفيوم، ما كيعجبنيش يشري ليا شي حد شي حاجة على ذوقو، حيت 99% ما غاديش تعجبني، حيت انا الذوق ديالي شوية صعيب. داكشي علاش هاد الساعة هادي كنت déjà باغا نشريها. هو كان كيسولني شنو هي هادي شنو هادي. المهم انا كنت زعما قلت ليه هاد الساعة هادي عجباني، ايوا داكشي علاش شراها ليا. هانتوما دايرة بحال هكا في الخضر لداخل و في الذهبي. صراحة واعرة هاد الساعة هادي، كتجي classe في اللبسه. شوف كي كتجي، راه مازال كبيرة على خصني نقص فيها، غير نوريكم زعما كيفاش كتجي زوينة. وتقدر تلبسيها مع اي زعما حاجة لبستيها تقدر تلبسيها وصافي. المهم هذا كان ال cadeau ديال جوشي. ودابا يا اختي غادي نوض، غادي نوجد لهم الفطور. بقات شي ساعة بحال هكا غادي نوجد الفطور. عندي زعما اليوم ما غندير شي حاجة زعما كتاخذ الوقت بزاف، حتى الغدا ان شاء الله غندير الحريره الى بقى ليا شي وقت. وكنشكركم كاملين، شكرا لكم بزاف بزاف، شكرا لكم يا جميلاتي، شكرا للامهات ديالي اللي عندي في هذه القناة هذه. انا فرحانة بكم وسعيدة بكم وفخوره بهاد الناس هذه الطيبة اللي عندي في هذه القناة هذه. وشكرا لكاع الناس اللي باركوا لي في عيد ميلادي في انستغرام، شكرا لكم، الله يحفظكم، وشكرا على الكلام الطيب. وانايا زعما كنحس بواحد الاحساس زوين اللي كنشوف ان في هذا العالم هذا كاينين ناس طيبة وقلوب طيبة. الله يعطيكم على قد قلبكم، الله يفرحكم يا جميلاتي، الله يعطيكم على قد قلبكم الطيب، والله يحقق كاع المتمنيات ديالكم ان شاء الله في هذا رمضان هذا. وشكرا لكم بزاف بزاف. وهنايا جيت غير كنزرب، ما حيت حتى الكسوة، حيت بقيت مع الفيديو تصاور حتى لقيت راسي ما بقى لينا والو زعما الفطور. ايوا واحد اليد كتوجد والاخرى كتغسل الماء، حيت هاد النهار انا ما كنت دايرة والو زعما. ايوا صافي زربت، ولكن عطى الحق انني نوجد الفطور، حيت غير انا وهارون. راجلي دابا حيت مع رمضان كيفطر مزيان في الخدمة، ماشي بحال الايامات العادية ما كياكلش مزيان، زعما كيجي للدار كياكل زعما كيتعشى. دابا لا، كياكل داكشي زعما كياكل مزيان، غير كيوصل وقت الفطور كياكل مزيان. ملي كيجي للدار ما كيبغيش زعما ياكل شي اكله عاوتاني تكون ثقيلة، كياكل غير داكشي الخفيف. داكشي علاش غير انا ليا وانا وهارون. ايوا صافي زربت على دوك المعنات. صراحة الدار عندي في هذا النهار هذا كنت حيدت كلشي باش انني الغد ليه خاصني ندير ليها واحد التخميله. راكم عارفين نهار ليك ونهار ونهار عليك. النهار درت فيه داكشي ديالي، ولكن الغد ليه خاصني نخلص الضريبة. ايوا داكشي علاش درت غير، راكم عارفين المعاناة هذا كدوزي على الدوش، داكشي اللي درت هذا النهار هذا. وخليت حيت كنت عارفه انني الغد ليه غادي نوض للدار ان شاء الله. الدار عندي زعما شوية مرونة خاصني نجمعها. راه الدار داكشي راه ما كيتسالاش، عرفتوا الشقة ما كاينش اللي ما كيكرهوش، كياخذ بزاف من حياتنا. بعض المرات كتكوني باغا ديري شحال من حاجة، ولكن مع الشقة صافي كتلقاي راسك دوزتي النهار كامل وما درت فيه غير داكشي. وداكشي علاش ما نبقاوش نقابلوا غير الشقة والجميع، مرة هكا ومرة هكا. مرة الدار مرونة خليها حتى تكون عندك، تكوني مستعدة انك تنوضي ليها وتجمعي، راه اما هادشي راه ما كيتسالاش. ايوا صافي كما قلت لكم خليت حتى زعما الغد ليه، حيت كنت عارفه انني غنوض ليها عاوتاني، حيت داك الجميع الخفيف انا ما كيقنعنيش، خاصني يكون عندي نهار كامل بوحدو غير للدار والجميع باش ندير داك الجميع اللي انا كيريحني. مشيت حيدت عليا داك العكر، شوفوا كيخلي ليا الفم كاع احمر. المهم وجدت دابا يلا ودن، وجدت لينا الفطور انا والهارون وحتى ليا العفريته. دابا غناكلو الكيكه. ليا كانت ما بغاتش تاكلها، قلت لك حتى تجي جداتي وجدتي، قلت لها راه حقاك غنشريو واحد اخر، راه دابا ما يقدروش يجيو. ايوا عاد قالت لك واخا. Sag zu Harun, ob der Kuchen haben möchte. نقطع عليهم. Ja oder nein? Ja. Okay, قلت لها سولي هارون حبيبه ديالي ولات كتفهم. Möchtest du mir Erdbeerkuchen? Ja, das kann man doch gleich. Von das. هي قالت لك بغات هذيك الفريزه ديال الفوق. So, zufrieden? So, bitte schön. غدا ان شاء الله غنوض هاد الدار هادي مرونة. Ein Kuchen. وجدت هنايا قهيوه ديالي غندوقها دابا كي دايرة، والقهيوه وصافي. الدراري كلاو، عطيت لهم حتى هما الكيك ديالهم اللي هي كتفرج وانا كنتفرج في هاد الافلام هادو. ايوا صافي جمعت الدنيا. المهم راه الدنيا مرونة. شوفوا الصالون حيدت ليه كاع دوك الغشايات ديال الصوفه، حيدتهم اليوم، صبنتهم نشرتهم حتى الغدا ان شاء الله باش نوض غدا نجمع الدنيا. شوف حتى هاد الصوفه هذا حيدت ليه الغشا باش صبنتهم كما قلت لكم déjà. غدا ان شاء الله غنوض لهاد الدار هادي نجمعها عاوتاني، نضرب ليها واحد التجفيفه. وغدا خاصنا نمشيو نتقداو، ما عندنا والو في الدار، خاصنا نمشيو نجيبو التقديه. ايوا غنشوف شنو نقدر ندير غدا، راجلي ما خدامش. ايوا غنشوف شنو نقدر، نشوف فين غيوصلني الوقت. راه الوقت كيجري، والواحد عنده الف حاجة كيبغي يديرها، ولكن ما النهار ما كيشيتش باش ديري داكشي كامل اللي انت باغا. ايوا اش غنقول لكم.